بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب، وصحة وسعادة، وادخل رمضان علينا وعليكم وعلى أمة الإسلام يا رب بالخير والسعد والهنا وراحة البال وكل حاجة حلوة يا رب العالمين. اللهم صل على النبي. قلت كده بقى اغسل البوتاجاز عشان نطبخ بقى ونشوف هنعمل ايه، وهروح للعطار اجيب شوية بهارات ونشوف الدنيا هتمشي ازاي. فهنا بقى كده ايه، قلت اغسل البوتاجاز الاول كده بقى. كنا على الصبح جبت حتة من اللهلوبة كده، وجبت حتة سلكة ومسكت البوتاجاز دعكته هو هنا وكده. هنعمل غدا ايه بقى النهاردة؟ هعمل شوية فول اخضر كده. هعمل شو... هعمل شوية بقى فول ونعمل شوية رز جنبهم والدنيا تمشي. هات الطلب الباقي اللي معايا. قلت هعمل ايه بقى؟ مش قدامي النهاردة غير ان انا اعمل شوية فول اخضر كده وشوية رز ابيض وحتة مخلل بقى، والدنيا هتمشي وهتبقى زي العسل. وبصلة خضرة بقى وعود جرجير، والدنيا هتمشي. وبعدين صراحة اليومين دول يومين شغل كتير، وتنظيفات بقى في البيت، وتنظيفات طيور وفراخ لا لسه يا رب ما نضفتش الفراخ. بس هنعملها برضو بإذن الله برضو. فصراحة بقى الشغل كتير اليومين دول، فقلت أعمل إيه بقى؟ نعمل حاجة سهلة وبسيطة كده وخفيفة، ولا فيها لا فراخ ولا فيها لحم. مش هتقول لأ. ونشوف بقى. رحت بقى للعطار، جبت شوية بهارات وشوية زبيب كده على جوزة الهند يعني شوية حاجات كده جبناهم. مش حاجات كتيرة ولا حاجة بس غالية بقى نار، يعني شوية حاجات بسيطين والله العظيم. جوز اكياس قد كده اهو. يلا هقول ايه، مش لازمة للكلام. ربنا يعين الناس على حالها، ويعين الناس على الغلا اللي هي فيه ويعين كل واحد على حاله يا رب. جبت طماطم بقى كده، الفول بالشوح الشوح وخلص. وجبت طماطم بقى كنت حطاها كده في التلاجة، وجبت بقى اخدت منها شوية كده على الفول، وحطيت له طبعا البهارات والحاجة بتاعته، وخلاص بقى على كده. تسبيكة كده صغيرة مع بعض لأن الطماطم متسبكة. وبعد كده هننزل بشوية مية. الفول دوت طري، يعني جاي من الأرض طازة طري، ما هوش ناشف ولا حاجة. مش هياخد ربع ساعة على النار، ما خدش ربع ساعة فعلا. هنا بقى كنت رحت للعطار بقى، كنت خلصت الطبيخ وطفيت عليه و اللهم صل على النبي ورحت بقى عند العطار. جبت شوية دوت بقى عصير اللي هو مانجا مجفف كده عمان. وجبت ايه تاني؟ دي معايا كيسين كريم شانتيه. كنت بجيب فرد بس ما لقيتش فرد، قال لي الفرد اللي عندي مش حلو، خدي بقى كيسين جاهزين. ودي لبن ميدو برضو كنت عايزه نص كيلو فرد. ما لقيتش. جبت كام كيس كده عشان ربما نعمل قرصتين ولا حاجه. ودوت سمسم ب10 جنيه، سمسم حبه قد كده وحسره والله. دي ربع كيلو زبيب، واللهم صل على النبي، وربع جوز الهند برضو. معانا ايه تاني؟ نص نشا. والله انا عندي زبيب، عندي برطمان في الفريزر مليان زبيب على جوز الهند برضو من رمضان اللي فات. وعندي نشا وعندي فانيليا، والله عندي حاجات كتير. دي بقى بيكنج باودر كده بحب استخدمه يعني في حاجات كتير، نعمل قرصة نعمل حاجة. وبعدين هو ليه استخدامات كتير يعني كمان غير الأكل يعني. دوت كام قلم كده من فانيليا كنت بجيبها فرد، قعدوا بيعبوها في أقلام كده. معرفش دول 4 أقلام ولا 5. وبرضو دول قلمين كده برضو فيهم اللون اللي هو اللعلع دوت بتاع المخلل والحاجات ديت. جبت قلمين 2 كفاية بيكفوني مسافة. بعمل شوية مخلل ولا حاجة بقى، بحط شوية كده حاجة بسيطة خالص بتخلي اللون أحمر وحلو. هنا انتهينا من الجزء بتاع قسم الحلويات يعتبر. هنا انتهينا من قسم الحلويات. دول لفتين جلاش كده، اللفة نص كيلو. لقيت الجلاش نازل للراجل اللي انا بفرم فرمة عنده الكفتة، فجبتهم منه لفتين.
لفة ب20 جنيه، جبت لفتين ب40 جنيه، يعني نص كيلو، الكيلو ب40. كيلو، جبت كيلو، الكيلو ب40، اللفة ب20. اهو حطهم برضو في الفريزر، بدل ما ابقى ساعتها ابعت اجيب، لا ما الاقي حد يجيب لي، لا الاقي حد اللي عايزه محتاجه الحاجه، واللي نايم وكده، او انا مش فاضيه اطلع، فالحاجه تبقى موجوده عندي. دوت ربع كيلو بهارات حصى بقى مشكل على بعضه من كله، بعمله ايه دق، بحط عليه بقى ملح، وبعمله في شفشق الخلاط او في الكب. ودي بهارات للحمه ديت، قرفة عدان وورق لوري وزر الورد وحاجات كده، وليمون من المجفف، ده كيس كده على بعضه للحم. جايبة الحبهان والمستكة في كيسها لوحدهم، حبة صغننين قد كده ب20 جنيه. اهي دي بقى بقول لكم دي بهارات اللحم. ببقى حفضهم بقى غسلة البرطمانات بتاعتهم، وحطهم على صينية على سور البلكونة، وما ينشفهم هبقى اعبي بقى الحاجة دي بهارات كفتة برضو، دول كيسين كده للكفتة. دي بقى بقول لكم الحبهان اهم، حبة هم ب20 جنيه، وعليهم 4 فصوص مستك. يلا الحمد لله. ودوت شطة ناعمة برضو ب10 جنيه. ودي ايه تاني؟ دي بهارات، دي تمنة كده مشكلة من اللي بجيبها للأكل على بعضها دي. أنا عندي بس جبت برضو يعني، ودول كيسين بقسماط. الشيء لزوم الشيء، اهو احنا بنجيبه خلاص. دوت ب10 جنيه زعتر على روزماري، جبته عشان الفراخ اللي هنشويها وكده، الفراخ البيضة يعني لما أجي أشويها بحط لها زعتر وروزماري كده على بعض. ودوت دي برضو دي فلفل اسود، الكيس الصغير ده فلفل اسود ب10 جنيه. ودوت ب10 جنيه جنزبيل بودرة، عشان نبقى ننقع به البط وننقع الطيور، برضو بيحوش ريحة الزفارة وبيضيع ريحة الحاجات دي منهم. دي شوية ليمون مجفف كده، انا جبت ليمون مجفف في الكيس اللي فيه الحاجة بتاعة اللحمة. ودي مرق الدجاج، جبت واحد باكو كده على بعض. جايبة ليمون مجفف وشحت دول كده فوق منهم، حدفهم ليا في الكيس. ادي كده بقى ايه شوية البهارات بتوعنا وشوية العطرة ده. تتوقعوا دول بكام؟ حبة الحاجات دول ب500 جنيه. شوفوا شوية الحاجات ديت، 10 10 10 10 و20 و20 و20. نعمل ايه؟ يلا الحمد لله. والله في حاجات نسيتها كمان ما جبتها، يعني في حاجات كمان كنت عايزة كركم وعايزة كاري، وفي حاجات تانية برضو كانت في بالي ونسيتها. واجيب باكو خميرة من اللي هو النص كيلو دوت على بعضه، ابقى ابعت اجيبهم بقى مرة تانية. قلت كفاية عليا كده النهاردة. اهم يا حبيبي، دي بقى المشتريات بتاعة العطارة النهاردة. يلا كل سنة وانتم طيبين، يعني احنا ما بنجيبش الا عشان رمضان، ما احنا طول السنة بنجيب، بس هنعمل ايه بقى؟ عادة بقى، ربنا ما يقطع لحد عادة يا رب. هنا بقى كنت الرز بقى كنت شيطت الرز، حطيت عليه لقمة عيش. بليت لقمة عيش كده وحطيتها عليه، بتشد ريحة الشياط. وكمان يما يشط منك قوي تحط الحلة ديت في حلة مية، وتحطي برضو بقى فوق منها لقمة عيش، وتكوني بلاها مية. وده الفول بتاعنا خلص برضو. وغسلت بقى المواعين بعد الغدا، قلت قبل ما اخش اريح شوية مغسل المواعين كده واشطب المطبخ عشان يبقى نظيف. وسبت البهارات بقى لما بالليل، والله ما عملتها الا بالليل. عبيتها بقى وستفت بقى الحاجة اللي هتتحط، الحاجة اللي هي بتاعت جوزة الهند والحاجات دي اللي اتحط في الفريزر حطيته، واللي في ضلفة المطبخ عينته برضو. اما البهارات بقى مسكتها بالليل كده اما ارتحت شوية، ونمت كمان، وقمت بقى مسكته بقى عبيتهم في البرطمانات بالليل، وظبطت كل حاجة في مكانها بقى. كنت غاسلة البرطمانات كلها صراحة، حطيت كل حاجة في مكانها وحطيتهم بقى في ضلفة المطبخ. يلا يا حبايبي، هنعمل ايه؟ ربنا يعني يدخل رمضان كده عليكم وعلينا بالخير والهنا والسعد والفرح يا رب. قلت بقى شطب الحوض، واتغدينا وحمدنا ربنا وشيطت لهم الرز. اما الرز يشط منك تجيبي حله وتحطي فيها حبه ميه، وترفعي تحطي الحله اللي فيها الرز في حله الميه، وتجيبي نص رغيف عيش كده وتبلي ميه وتحطي فوق منه، بيشد ريحه الشياط اكن ما فيه. هو كده كده الارضيه بتبقى محروقه برضه، بس ما بقاش فيه ريحه شياط. لا يا حبايبي، بحبكم في الله، واشوفكم في فيديو جديد وكل سنه وانتم طيبين. وكده الفيديو بتاعنا خلص، ومع الف سلام، مع الف سلام.